ونختار نقول صاحب اطر القوارب ذاك اللي راعي قاعد في نواذيبه اللي شغلته لا تناصي صاحب برادو تي اكس جري. اللي اقول لي معدل القوارب شنو هو؟ كانك مشيتش من الاسعافات، كانك مشيتش من الحوت للمواطنين، والله شمار والله شو من دروين. انت قاعد لا في نواذيب تناصي مبين جنرالات. هذا غير لا نقول لك انا مسعود البرزاني انك دور تموت القوارب ما تجبر فيها الصوت. انت قاعد ما عندك صوت، انت الصوت اعطيته لك الدوله، البوفار اعطيته لك الدوله. يا غير الدور ينقلع منك. انت من زمن معاويه انت تصفق، سمعت؟ من زمن معاويه انت تصفق، وجا زمن عزيز انت تصفق، وجا زمن قزواني حبيت ايدي وكرعي. انت مع الفضه ومع الماده. وإذا قالوا لك مسعود البرزاني لا تشك عنك ذيك الساعه حبستني ووقفتني عند البوليس وعني لين سكت عنك. بسم الله الرحمن الرحيم. متكلم مسعود برزاني. اللي راينا مازلنا في قضيه القوارب بلا قدرون وبلا الماء وبلا عطر وبلا وجهه. جبيته والمتالي ما تمشوف، جبيته بامادين ما تمشوف. اذا ما هو كنا نبقوا احنا نبقوا مده تعدلنا القوارب، نبقوا مده تبني القوارب، نبقوا مده تتكلم في البرلمان تتكلم عن مشاكل القوارب. يا غير المده اللامس معدله سبك السوايع ما هي متكلمه، لكنه مراكب فوت ومخلين القوارب موسخه ومشاكل ياسره. لا راعينا ساكتين، لا راعينا خرصوكم توف، والوجهاء منين وعطر القوارب منين. هذا كامل ما شفنا منه شيء. القوارب لا القوارب الدولة دايرة في القوارب فيها فضمة، هذا الدولة ونحن لا ساكتين